السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قصة اليوم إن شاء الله تحت عنوان سيدنا نوح عليه السلام، الطوفان العظيم، والقصة التي بدأت بالإيمان وانتهت بالنجاة. قصة دينية، توكلنا على الله. في زمان بعيد قبل بزاف ديال القرون كانت الدنيا عامرة بالناس، ولكن القلوب ديالهم ولات قاسية، نساو الله اللي خلقهم، وبداو يعبدوا الأصنام. حجار ما كتسمعش، ما كتكلم. وسط داك الفساد كان كاين رجل صالح طيب كيعبد الله وحده، سميتو نوح عليه السلام. الله سبحانه وتعالى اختاروا باش يكون نبي يوجه الناس ويرجعهم للطريق الصحيح. بدا نوح كيدعي قومه نهار وليل بالهداوة وبالصبر، كيقول لهم عبدوا الله وحده، راه ما عندكمش اله غيره. ولكن القوم ديالو ما بغاوش يسمعوه، كل ما كيهضر معاهم كيسدوا ودنيهم، كيدخلوا اصابعهم في اذانهم وكيسخروا منه. قال واحد منهم: شوفوا نوح واش مجنون، كيهضر معانا على شي حاجه ما كنشوفوهاش. ولكن نوح ما فقدش الامل، بقى يدعيهم 950 سنه، 950 عام. تخيلوا معايا الصبر، كان كيمشي ليهم في كل مكان، في النهار في الليل، السر في العلن، كيهضر باللين وبالحكمة. ولكن القلوب كانت مقفولة. واحد النهار قال نوح عليه السلام: يا ربي، راه ما بقى ما ندير، ما بقى فيهم خير. إلا خليتهم غادي يفسدوا الأرض أكتر. فجاء أمر الله العظيم، بناء السفينة. الله تعالى أمر نوح يصنع سفينة كبيرة باش تكون نجاة للمؤمنين. بدا نوح يخدم فيها وسط اليابسة في الصحراء، والناس كيتفرجوا فيه كيسخروا منه. اش كدير يا نوح، غادي تبحر وسط الرمل؟ لكن نوح جاوبهم بكل ثقة: اليوم كتسخروا، ولكن يجي النهار اللي غادي تسخروا من رأسكم. خدم السفينة بالخشب، وكل مرة يقول بسم الله مجراها ومرساها. ومن بعد سنين جات اللحظة الحاسمة، الطوفان العظيم. بدأ المطر كينزل، ماشي مطر عادي، السما كتفيض وأرض كتفور بالماء. الماء طالع من كل جهة، الجبال تغمرات والوديان ولاو بحور. نوح عليه السلام جمع المؤمنين وقال لهم: طلعوا في السفينة، اليوم رحمة الله غادي تنجيكم. دخل معاه كل من آمن، وزوج من كل نوع، يعني جوج حاجات من كل نوع، وزوج من كل نوع ديال الحيوانات. أما الكفار فبقاو كيهضروا ويسخروا، حتى الموج دار بهم. كان عند نوح ولد ما آمنش بالله، سميتو كنعان. شاف الموج جا كيغرق الأرض، قال لبوه:
بابا ما تخافش عليا، غادي نطلع للجبل يعصموني. قال لي نوح بصوت حزين: يا ولدي، اليوم لا عاصم من أمر الله إلا من رحم. ولكن الموج كان أقوى، وتفارق نوح مع ولده وهو كيشوفه كيغرق. من بعد ما غرق كل الكافرين، الله سبحانه وتعالى قال للأرض: يا أرض أبلعي ماءك، ويا سماء أقلعي. وقف المطر وشربت الأرض الماء، والسفينة وقفات فوق جبل الجودي. خرج نوح والمؤمنين من السفينة ساجدين لله شاكرين له على الرحمة والنجاة. بدأوا حياة جديدة بالأمل والإيمان. العبرة من القصة ديال سيدنا نوح عليه السلام كتعلمنا بزاف الصبر على الحق، حتى لو بقاو قلال اللي معانا. أن الإيمان هو السفينة اللي تنجيك. أن الإيمان هو السفينة اللي تنجيك، وأن الله ما كيضيعش عباده المؤمنين. وهكا تكون سالت القصة ديال سيدنا نوح عليه السلام، نبي الصبر والإيمان اللي صبر قرون باش يهدي الناس، ولكن الله ما كيخيبش عباده الصالحين. حتى لهنا نقول لكم بسلامة، إلى قصة أخرى إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللي ما مشارك في القناة يشارك، فضلا وليس أمرا. ما تنسونيش من تعليق واحد جيم للتحفيز إن شاء الله. السلام عليكم.